السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة موئلا. معكم مريم من قناة مريم منصوري، حيث كل جديد ومفيد. حلقة اليوم تكون عن 5 دلالات على أن فكرة مشروعك فكرة ناجحة. الكثير من الأشخاص لديه المقومات الأساسية للنجاح: المال، الجهد، الوقت، ولكنه لا يستطيع استثمارها لفكرة ناجحة، أو لا يعرف إن كانت فكرته ناجحة لمشروع ناجح أم لا. تريد أن تعرف المزيد؟ تابع معنا. أول دلالة على أن فكرة مشروعك ناجحة هي أن مشروعك يحل مشكلة ما. من أهم الدلالات على أن فكرة مشروعك ناجحة هي أن مشروعك الصغير أو مشروعك الكبير يحل مشكلة ما في السوق. إن حل مشكلة معينة ومحددة يعتبر من أسهل الطرق لشرح الأعمال الناجحة، ولكن يفتقر العديد من أصحاب المشاريع الصغيرة أو رواد الأعمال خاصة إلى البساطة والحس السليم عند إنشاء أعمال جديدة. يعني المقصود بذلك أنهم يبحثون عن فرص تجارية لا تتماشى أبدا مع اهتماماتهم. إذا كنت ترغب في إنشاء مشروع تجاري ناجح، فابحث عن حل مشكلة يكون الحل فيها اقتصاديا مضمونا وسريعا. حاول أن تتواصل مع العميل وأن تجد له الحلول المطمئنة التي تضمن له الحل السريع الاقتصادي المضمون. مثلا إذا كنت تقوم بدهان البيوت، قدم خدمة التنظيف وإزالة أي بقع قد تسلف الأرضيات بعد الانتهاء من الدهان. سلم المكان نظيفا تماما وقم بتلميع الأرضيات كجزء من العرض المقدم. الدلالة الثانية على أن فكرة مشروعك ناجحة هي فكرة مشروعك يمكنك تطويرها. ماذا نعني إذا قلنا فكرة مشروعك يمكن تطويرها؟ إذا عليك أن تسعى إلى أن يكون مشروعك واسع الآفاق، يبدأ صغيرا ويصل إلى أبعد مدى حسب الخطة التي سطرتها. وعلى الرغم من أن الساحة التي بدأت منها يمكن أن تكون صغيرة جدا، إلا أنه يجب عليك أن تفتح النوافذ على مشروعك ليمكنك تطويره. يمكنك زيادة الكثير من الإضافات عليه على مر الوقت. يمكن لمشروعك أن يتناسب مع كل المواسم ومع كل شرائح المجتمع. لا يمكن لعرضك أن يكون مختصرا على مدة زمنية محددة. وعندما نقول فكرة يمكن تطويرها، ندرج كذلك الاسم. عليك أن تختار اسما واسعا ولا يلبي حاجة واحدة. وأبسط مثال على ذلك شركة أبل. عندما نقول اسم أبل، يعني أن الشركة قد فتحت هذا الاسم ليكون على منتجات إلكترونية، منتجات منزلية، منتجات كهربائية، وأي منتج يمكن إدراجها في ذلك. الاسم اتسع ليصبح يغزو السوق كيفما يريد. إذا ما عليك إلا أن تختار اسما وفكرة يمكنك توسيعهما. أما عن ثالث دلالة على أن فكرة مشروعك ناجحة هي أن لديك الشغف لفكرة مشروعك. الشغف، حيث أن أنجح الأعمال تبدأ من هواية فتتطور لتصبح احترافا ومصدر إبداع مميز، فيتطور الإبداع ليصبح مشروعا ناجحا، وهذا ما نريد أن نصل إليه. إذا أحسست أنك تؤدي مشروعك بشغف وحب، إذا أنت في الطريق الصحيح لفكرة مناسبة وستصل بها، لأن الشغف هو أهم العوامل النجاح، لأن الشغف هو ما يوقظك في الصباح الباكر وهو الذي يدفعك للاستمرارية. رابع دلالة على أن فكرة مشروعك فكرة ناجحة هي أنها توفر ما يحتاجه الزبائن ولا يجدونه. حين تدرس مشروعك وتجد أنه يلبي حاجة الأشخاص أو المستهلكين والتي لا يجدونها متوفرة، اعلم أن فكرتك قد حققت المراد، حيث أنك حين تدرك لحاجة فئة معينة في المجتمع وتدرس مشاكلهم واحتياجهم، طريقة رائعة لإيجاد فكرة مذهلة. إذا وفر ما هو صعب إيجاده. خامس فكرة على أن فكرة مشروعك فكرة رائعة ناجحة ومميزة هي أن فكرتك تختلف عن الآخرين. عندما تقدم شيئا مختلفا عما يقدمه الآخرون، سوف تستقطب بذلك شريحة من السوق تستهدف هذا الاختلاف وهذا التميز، وهذا يعني أن السلعة أو الخدمة التي تقدمها يجب أن تكون فريدة وأن تعرفها أنت وتعرفها للآخرين بقناعة. وهنا يدخل عنصر الإبداع. إذا أبدع وضع بصمتك في فكرتك وتجنب بكل ما تقدر التقليد.
وكنصيحة أخيرة، أي فكرة تراودك دونها، فأنت لا تعرف أي فكرة قد تغير مجرى حياتك. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة والمزيد من التألق.